عندما أراد عمرو بن العاص بناء مسجد في مصر، وهذا المسجد ما يزال يحمل اسمه حتى هذا اليوم. كان هناك بيتا صغيرا تعود ملكيته لامرأة قبطية. هذا البيت بجوار قطعة الأرض التي خصصت لبناء المسجد، ولأغراض توسيع المكان رأى عمرو أن يضم هذا البيت ضمن أراضي أخرى لمحيط المسجد، فرفضت المرأة القبطية بيع البيت أو التنازل عنه بأي حال من الأحوال. رأى عمرو أنه من المصلحة العامة أن يضم البيت للمسجد فضمه رغم معارضة صاحبته القبطية، فأنكر ذلك عليه كبار قومها من قساوسة ورهبان، خصوصا أن علماء المسلمين كما زعموا يتشدقون ليل نهار عن عدل الإسلام وإنصافه للمظلوم ونصرته لصاحب الحق، وأشاروا إليها بأن تشتكيه إلى خليفة المسلمين في المدينة المنورة، وليكشفوا حسب ادعائهم زيف كل ذلك عندما يتعلق الأمر بعلية القوم. أقنعوا القبطية صاحبة البيت باللجوء إلى الخليفة عمر بن الخطاب والذهاب إلى المدينة المنورة، وأعدوا لها راحلة ورأت أن تصحب معها خادما لها على راحلة أخرى. وصلت إلى المدينة وقت القيلولة، فسألت عن قصر خليفة المسلمين لأنها تريد مقابلته لأمر هام، فإذا بأحدهم يشير إلى رجل مستلقي تحت ظل شجرة على قارعة الطريق متوسدا حذاءه، مرتديا ثيابا أقل ما يقال فيها أنها دون المتوسط، قائلا لها: هذا هو عمر بن الخطاب. فاندهشت المرأة لما رأت خليفة المسلمين الذي يحكم كل بلاد الجزيرة العربية وكل بلاد الشام ومصر وغيرها من البلدان ينام تحت ظل شجرة وفي الطريق وعلى الأرض بدون فراش ولا غطاء ولا حتى وسادة. فاقتربت المرأة منه ووخزته بقدمها لعدم تصديقها أو اقتناعها بأن من على حالته هذه له شأن وهيبة وسلطان، فتنبه رضي الله عنه على عجل على أثر وخزة قدم القبطية مستفسرا: ما وراءك يا أمة الله؟ فسألته المرأة: أأنت عمر بن الخطاب خليفة المسلمين؟ فأجاب: نعم. فتأتأت مترددة، ومن ثم روت له ما كان من عمرو بن العاص وأنه أخذ بيتها عنوة وضمه للمسجد. فامتقع وجه عمر ونظر حوله فإذا بعظمة بالية بالقرب منهم، فالتقطها وكتب عليها: من عبد الله عمر بن الخطاب إلى عامله على مصر عمرو بن العاص، السلام على من اتبع الهدى، أما بعد ليس كسرى بأعدل منا يا عمرو، والسلام. ثم أعطى الرسالة للقبطية طالبا منها أن تعطيها لعمرو بن العاص عند عودتها إلى مصر. فلما أدارت ظهرها نظرت للرسالة ولكنها لم تفهم شيئا، تقديرا منها بأن من مثل عمرو بن العاص من العظمة والأبهة لا يعير اهتماما لمثل هذا الأعرابي البسيط ولا يعنيه في شيء. فسألها خادمها المرافق: يا سيدتي، لقد تكبدنا مشاق السفر من مصر إلى هنا لهدف واحد، وهو الشكوى لخليفة المسلمين ما قام به عمرو بن العاص، وهذه الرسالة هي حصيلة رحلتنا الشاقة، وها أنت ترمي الرسالة والهدف الذي جئنا من أجله. فرمقت السيدة الخادمة بنظرة فيها الكثير من اللامبالاة، قائلة بنبرة تغلفها لهجة التعالي: بربك أتعتقد أن عمرو بن العاص سيلتفت إلى رسالة هذا الأعرابي الذي يتوسد حذاءه؟ لا تكن أبلها. فقال: ولكن يا سيدتي هذا ما جئنا لأجله. فنهرته بلهجة آمرة هذه المرة بأن يسكت، ومضت في طريقها عائدة من حيث أتت. فما كان من الخادم إلا أن التقط الرسالة من الأرض، التقطها بغفلة عن سيدته ووضعها في خرج راحلته. فلما عادت استقبلها قومها وعلى رأسهم القساوسة والرهبان، فقصت عليهم ما رأت وسمعت، فصبوا اللوم عليها بأنها رمت الرسالة، وبذلك ضيعت فرصة ذهبية لاختبار عمرو بن العاص وإسلامه وبيان مدى صحة ما يدعيه هؤلاء الرعاع من عدل وإنصاف.
فأطرقت المرأة برأسها نحو الأرض وقالت: يا ليتني لم أرم تلك الرسالة. وبينما هي في مثل هذه الحال بين آخذ ورد مع القساوسة والرهبان، محاولة التبرير قدر الإمكان وهم يلومونها، فإذا بالخادم يخرج الرسالة من خرجه ويقول: ها هي الرسالة، لقد أحضرتها بعدما رمتها سيدتي. فانفرجت أسارير القوم وأسرع كبيرهم وخطفها. ماذا أنتم فاعلون بها؟ فأشار عليهم أحد كبارهم بأن تقدمها صاحبة البيت لعمرو يوم الجمعة عند مدخل المسجد بهدف إحراز أكبر قدر من الحرج له وفضح إسلامه على رؤوس الأشهاد. راقت الفكرة لعموم القوم وأعدوا لهذه العدة. ويوم الجمعة جاء من هناك عمرو بن العاص بين حاشيته ومرافقيه في موكب مهيب، فإذا بأحدهم يعترض طريقه قبل دخوله من باب المسجد قائلا له: يا عمرو بن العاص، لك رسالة من خليفة المسلمين عمر بن الخطاب. هذه الرسالة مع هذه المرأة، مشيرا بإصبعه نحو القبطية صاحبة المسجد والتي أسرعت نحو عمرو بن العاص مناولة إياه الرسالة، فما إن قرأها حتى اصفر وجهه ولم يتمالك نفسه، فاتكأ بيده على جدار المسجد لبرهة مطأطئا رأسه نحو الأرض، فاستجمع قواه بعدها ورفع رأسه ووجه كلامه للقبطية صاحبة البيت: يا سيدتي، هلا أمهلتيني حتى أفرغ من صلاة الجمعة ثم أهدم المسجد وأعيد لك بيتك كما كان، أو أن أشرع في هدمه الآن قبل الصلاة؟ الأمر لك. فصعقت المرأة وقومها مما سمعوا، وبعد أن أفاقوا قالت لعمرو: لا أستطيع أن أفهم وغير مصدقة لما سمعت، هل توضح لي الأمر؟ وهل هذا ما تعنيه تلك الكلمات القليلة على هذه الرسالة؟ فدمعت عينا عمرو وحكى لها أنه وعمر بن الخطاب أيام الصبا في الجاهلية كانا في رحلة إلى بلاد فارس، وكان كسرى ملك تلك البلاد في أوج سلطانه وجبروته، وصدف أن كانت هناك احتفالات كبيرة في قصر كسرى بإحدى المناسبات الوطنية تستمر من الصباح وحتى المساء. وبينما الاحتفالات قائمة على قدم وساق، وإذا وقت الضحى تتوقف هذه الاحتفالات ويرفع السجاد الفاخر من على الأرض، وتفتح في أحد جانبي الرواق فتحة صغيرة لتدخل امرأة عجوز تجر خلفها بقرة وتسير عبر الرواق لتخرج من فتحة ثانية، فيسارع القائمون على الاحتفالات بإغلاق الفتوحات وتنظيف مخلفات البقرة وإعادة السجاد إلى مكانه، ثم تعود الأمور على ما كانت عليه وتستأنف الاحتفالات كأن شيئا لم يكن. ويتابع عمرو كلامه إلى القبطية وقد تملكها الفضول: أكسرى ملك فارس يقطع احتفالاته صباحا ومساء لتمر عجوز وبقرتها؟ فقال عمرو: فلما استعلمنا عن هذا الأمر واستفسرنا قيل لنا أنه عندما اختار كسرى موقعا لبناء قصره كان لهذه العجوز كوخ صغير في هذا المكان، فعرض كسرى على العجوز شراء كوخها فرفضت، فحاول معها عدة مرات فوافقت أن تعطيه الكوخ بدون مقابل بشرط أن يسمح لها بالمرور لترعى ببقرتها في الجهة الأخرى من القصر وقت ما تشاء وتعود وقت ما تشاء، وقد كان ذلك عدلا واحترام اتفاقه معها. فمسح عمرو دمعة من على خده بطرف عمامته، وها هو أمير المؤمنين يذكرني بذلك الموقف: لا والله ليس كسرى بأعدل منا يا عمر، سمعا وطاعة يا أمير المؤمنين. والمرأة مندهشة مضطربة: أمعقول أن تؤثر كلمات قليلة على رسالة بالية، أن تؤثر على عمرو بن العاص والي مصر بجلالة قدره وهيبته، بل تجعله يرجوها ويلتمس منها أن تمهله لأداء الصلاة، وبعدها سيهدم المسجد ويعيد لها بيتها. وبعد أن استفاقت من هول ما سمعت وغير مصدقة لما يجري حولها، واستجمعت شجاعتها وسألت عمرا: أهو الإسلام؟ فأومأ عمرو برأسه بهزات خفيفة، فعندها أعلنت المرأة أنها تهب بيتها للمسجد بعدما أسلمت كما فعل غيرها الكثير وقتئذ.